شنو هاي الرسالة وصلت؟ بس المشكلة أنا ما أعرف أقرأ. بنت الحلال يطلب مني شو صاير أبوي يريد شيء. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شباب هنا شلون بالمي بارد الجو حار تدرون. الله يساعدك. هاي عند اهلي ما اعرف شنو دازي لهاي الرسالة. شو عليكم زحمة؟ لا بالعكس يا روحي. الله أدري. عبد الله ليه؟ ماشي في الشارع راجل كبير بيطلب منك. بس لا ماكو شيء. سم قوي كان لازم ندخل. سوري قوم جيب لهم المي. افتح مي، افتح مي. بس لما شوفوا ابوك توفى ورا مشاكل اخوك وعمامك كلام يقولون لك. والله شردت، والله شردت عنهم. بعد وين يقول يا عمو عفوا ابوي. والله ودهم اليك ربي. يلا على السوق شوف لنا سيارة. هذا نقدر نروح انا وياك المستشفى نشوف. يلا حبيبي يلا اسرع، نشوف سيارة ونروح عنه. لا حول الله، لا حول الله. يلا عسوني. والله يعني ما يعني السريع بس السريع. لو بعد 50 سنة العراق ما حيتطور من ورا هيك. ما شاف واحد قلب على قلب. صلى على محنة مو هيك. الله يرحمه، الله يرحمه. استغفر الله. يلا حسون شوف لنا سيارة. بس راح اقول لك شغله واحدة حبيبي، ترى هذا وياك كان مقلب، والله مقلب كان وياك. لا تضحك شو؟ مقلب والله مقلب، والله مقلب. هي مال مقالي. هاي كان عبد الله وياك. هذا مقالي بس. والله كاميرا. اعتذر قلبي، والله اعتذر. شو اسمه صاحبك؟ حسون حبيبي، تعال قلبي، كان هذا وياك مقلب وهاي كاميرتي وياك. اعتذر يا قلبي. اعتذر يا بعد قلبي. الله عليكم، هذا كان متفق صار يا بيكم. متفق يا متفق، دمعتي نزل يا متفق. شو رايكم بهذا المحتوى تعتقدون؟ والله بصراحة استمر والله يوفقك، رسالة كلش مهمة للمجتمع انه الاخوان لازم يتفاهمون. شيء أكيد. رسالة كلش، بس بعد لك. ان شاء الله. قبل ما اختم هاي الحلقة، مطعم علاوي وين مكان بالضبط؟ مطعم علاوي؟ ايه. فرقة الثورة. ايه. بالسعيد الخدمي. ايه. قرب مخبز الثورة. قبل ما اختم هاي الحلقة، اذا عجبتكم خلونا like تعليق حتى نستمر وياكم. قبل ما اختم هاي المقطع الفيديو، بس يبني لكم هاي الرسالة قبل ما اختم هذا الفيديو كله. انتم شايفين ذول اليوم حاطون الخبطات، خبطات حلو، حاطين الامام العباس، الامام حسين عليه السلام، والامام علي، وحاطين هذا القران. هذا غلط لو لا؟ يبي لكم رسالة، انا ما اقطع ارزاق العالم، قطع الارناق ولا قطع الارزاق، يبي لكم توصلون هذا المشاهد راح يشوف هذا الفيديو، تقدمون رسالة، تفضل. شوف حبيبي، اليوم هو باب الرزق ما في شيء. نعم. بالعكس اسعى واشتغل وجيب تعبك بيدك، بس من تحلف بامام، تحلف بقران كتاب الله سبحانه وتعالى، هذا الشيء غلط. صح. انت اليوم جاي تقدم منتج، هذا المنتج ما عرف توالم بشرة الشخص المقابلك او لا. نعم. انت راح تصير بموقف امام الله يعني صح. محرج، انت راح تحلف ما تعرف شنو النتيجة اللي وراه راح تصير. نعم. بس على عمود ترضى ال page اللي انت مشترك. عاش ايدك. هذا الشيء غلط. واحسنت وممنون يا قلبي. زحمة. ممنون يا قلبي، تاج راسي. لا عجبكم خلونا like واشتراك حتى نستمر وياكم. عبد الله رائد. العادة كنت معلقة علق.